دونك عندنا لا فاز بري اوفولاتوار واش يصرى علاش لو طو تاع الاش يزيد دونك عندنا كوم نفس لاكس لي زاكس تاعنا ايبوثالاموس يفرز لي جينيراش ايبوفيز يفرز لي اف اس اش ال اش اف اس اش نفس الشيء يأثر على لي سيل تاع الغرانيولوزا و ال اش يأثر على لي سيل تاع لاتاك انترن راح نشوفوا بلي ال اش ثاني عنده تأثير لا فاز بري اوفولاتوار ال اش يأثر لي اوسي على لي سيل تاع غرانيولوزا اسكو هنا راكم تشوفوا لا ديفيرونس راكم معايا وي بعد دونك قلنا هنا الاش راح يأثر لي هنا في لا فاز بري اوفولاتوار راح يأثر لي على لي سيل تاع لا غرانيولوزا وكما قلنا سيل تاع غرانيولوزا سيكريت لي زوستروجين بلس انيبين دونك هنا شوفوا بلي لي زوستروجين واش راح يديروا لي راح يديروا ان ريترو كونترول كي positif en phase préovulatoire. Donc le rétro, donc le taux oestrogène, le taux d'oestrogène élevé, donc on peut comme un schéma thermo. شوف le taux d'oestrogène élevé. comme تشوفوا هنا كراه زايد راح دير لي ريترو كنترول مي هذا في لا فاز بريوفولاتوار دير لي ريترو كنترول بوزيتيف واش معناتها بوزيتيف معناتها زاد حث لي ليبوثالاموس اي ليبوفيز باش يفرزوا لي بلوس دي فيساج اي ال اش شوفوا لهنايا دايوغ كي زاد لهنا معناتها دير لي ريترو كنترول بوزيتيف شوفوا لو طو تاع ال اش كي زاد وشوفوا الطو تاع الاف اس اش كي زاد اسكو فهمتوا هذه في لا فاز بريوفولاتوار وي Donc, la phase préovulatoire, Oui. les oestrogènes, très bien, les oestrogènes, راح يديروا un rétrocontrôle mais qui est positif. C'est le taux de FSH et le taux de LH. Donc, mais beaucoup plus, c'est le LH. يعني la quantité où elle est importante, LH, parce que vous n'avez le مسؤول على l'ovulation, c'est LH. Donc, ils aident les نوصلوا للبيك تاع LH تاعنا راح تصالي واش تصالي راح تصالي l'ovulation. D'accord. هذه فهمناها. وي مدام Oui. مادام يسمى لي زوستروجين يديرونا ان ريترو كونترول نيجاتيف قبل وبعدا ينقص لنا الاف اس اش والال اش وبعدا موراه يديرونا ريترو كونترول بوزيتيف رايح يزيد لنا ال اش والاف اس اش Très bien, voilà, هذه هي. Donc, مع الأول دارونا ريترو كنترول نيجاتيف باسكو لا كونتيتي تاعهم بدات تزيد ومن بعد دارونا ريترو كنترول بوزيتيف باش يزيد لنا لو بيك باش يصالنا هذا البيك تاع ال اش باش نزيد نحبسوا لا سيكريسيون تاع ال اش اللي قلنا البيك تاعو اللي راح يديرنا لوفولاسيون ومن بعد لوفولاسيون لو فوليكول ديسون بعد يولينا كورجون قلنا لو كورجون سيكريت كوا سيكريت بروجستيرون بيغمون جون فوالا نحس على لي هرمون قلنا البروجستيرون اي لي اوستروجين شوفوا هنايا قلنا هاو لو بروجستيرون تاعكم كي زاد ولي اوستروجين تاعكم كي زادت لهنا فوالا دونك نكمل لكم بون هنايا نفس الشيء voici هاو لو بيك تاعكم تاع ال اش اللي درنا لوفولاسيون دايره ديركم قد تاع دونك ال اش هو اللي درنا l'ovulation. بعد LH c'est bon كي درنا l'ovulation le pic va diminuer donc ينقص خلاص donc شوفوا FSH LH نقصوا وعندنا par contre c'est l'augmentation du taux d'oestrogène plus progestérone شوفوا هنا كي زادوا le taux parce qu'ils sont sécrétés par le corps jaune. مدام Oui. مادام كيما وصل كيما زادوا بزاف لي زوستروجين بعد داو عليه عاودوا نقصوا ما نقصوا بعد عاودوا زادوا في لا فاز اللي من بعد وعلاه صح نقصوا أكي على les autres وعلى وراكي زوستروجين عاودي ما كنتش معاك واش قلتي لي قلتي على les oestrogènes ها في لا فاز بري اوفولاتوار زادوا ها من بعد كيما عقب كيما صارت لوفولاسيون عاودوا نقصوا به عاودوا زادوا وعلاه نقصوا باسكو هنا صارت لوفولاسيون خرج لوفوسيت دايوغ هنا لي سيلول تاع ينقص العدد تاع لي سيلول تاع غرانيولوزا و اون بليس الاف اس اش والال اش يبداو ينقصوا حنا قلنا ما قبل لهنا لي سيلول تاع غرانيولوزا باش يفرزوا لي زوستروجين لازم يكون اف اس اش ال اش يا اخي باش تصير افراز تاع الاستروجين هنا بعد ما صار بيك هنا نقص العدد تاعهم تاع لو تو تاع اف اس اش ال اش دونك لوجيكمون راح لو تو تاع لي زوستروجين راح ينقص يا اخي باش يفرز لي زوستروجين هنا لازم يكون اف اس اش ال اش
اسكو فهمتي هذه؟ دونك هذا سي بور سا لو طو تاعهم منقص لنا باسكو هنايا لو طو عاوناني لهنا لو طو تاع ال اتش هاولي كنقص بلس لو طو تاع لي زوستروجين تاع الاف اس اتش ينقص. دونك هنا راح ينقص اوتوماتيكمون لي زوستروجين راح ينقصوا. شوفوا في لا فاز دوزيام لوتيال وش يصرى. دونك هنا عندنا ليبوثالاموس توجور لاكس تاعنا نفسه هيبوفيز اي سيلول دو كورجون. هنا في لا فاز دوزيام عندنا لو كورجون. دونك ليبوثالاموس توجور يفرز لنا جي ان ار اش. ليبوفيز يحفن يستيمولو ليبوفيز يفرز لنا ال اتش اي اف اس اتش لي دو. مي قلنا لا فاز دوزيام سي بوكو بلوس لي اثر سي لو ال اتش. راح يحفن لنا يستيمولو لنا لي سيلول دو كورجون وهذو يفرزوا لنا البروجيستيرون بلوس نيبي بلوس هنا كاين لي زوستروجين. لي زوستروجين كاين ثاني. بصح هذا البروجستيرون انيبي راح يديروا ريترو كونترول نيجاتيف سور ليبوثالاموس اي ليبوفيز. دونك راح تنقص لا كونتيتي تاع ال اتش. دونك تشوفوها في المنحنى. شوف هاو هنا هذه ليكم لا فاز دوزيام. ها شوف لو تو دو بروجستيرون. هنا هاو لو تو دو ال اتش تاعك. دونك هنايا ديجا هنا دونك لو كورجون يبدا يستيمولي شويه على لا يحث لي على لا برودكسيون تاع البروجستيرون. هنا يحث على لا برودكسيون تاع بروجستيرون استروجين. جوست ما تطلع لا كونتيتي تاع الاستروجين بلس بروجستيرون بلس استروجين راح يديروا لي ان ريترو كونترول نيجاتيف. دونك ريترو كونترول نيجاتيف. دونك راح يثبطوا لي ليبوثالاموس يثبطوا لي ليبوفيز. دونك اوتوماتيكمون لو تو تاع LH plus FSH diminue. Donc, هاو شوفوا لكم كيفاش طو تاع LH FSH ينقص. Parce que Z le progestérone et l'œstrogène. نتفهموا le rétrocontrôle. Z هادو نقصوا هادو. Donc les progestérone les oestrogènes داروا لنا un rétrocontrôle négatif sur l'hypothalamus et l'hypophyse. Est-ce que vous avez compris هذه؟ Le rétrocontrôle négatif تاع le progestérone plus les oestrogènes la deuxième phase. Non, j'ai pas encore compris. واش ما فهمتيش exactement يعني واش ما فهمتيش شو les rétrocontrôle ou bien l'évolution تاع le taux des hormones. Non, كيفاش كيزيد البروجستيرون كيفاش يصرى من بعد كيزيد البروجستيرون. افهمي بعد لكم حنا قلنا شويه على فاز دوزيام لا فاز لوتيال كاين لو كورجون يا اخي تبعيني برك كاين لو كورجون اللي سقساتني كاين لو كورجون قلنا لو كورجون كاين لو كورجون واش يفرز لي بروجستيرون بلس لي اوستروجين. Le progestérone plus les oestrogènes يديروا un rétrocontrôle négatif معناتها يروحوا للhypothalamus يروحوا للhypophyse يأثروا عليهم négativement. معناتها l'hypothalamus راح ينقص من إفراز GnRH والhypophyse راح ينقص من إفراز FSH-LH. C'est pour ça le taux تاعهم لهنا ينقص. La deuxième phase, le taux FSH plus le taux LH ينقص à cause du rétrocontrôle négatif تاع le progestérone plus les oestrogènes. Est-ce que فهمتي علاش نقصوا؟ وي صاي فهمت ميرسي. لا فهمتي يعني صح ماشي وي فهمت خلاص صاي علاش ينقصوا ال اتش وال اف. شوفوا هذا ما تخافوا منه هذا قصه دي ريترو كونترول برك هذا ياثر على هذا ومن بعد ياثر عليه نيجاتيفمون. فهموا بلا بروميير فاز عندنا اف اس اتش ال اتش زيدوا شويه عندنا ريترو كونترول اللي هنا نيجاتيف ومن بعد يولي ريترو كونترول بوزيتيف تاع لي زوستروجين. دونك نشوفوا مع الاول اف اس اتش ال اتش ياثروا على لي سيلول تاع غرانيولوزا بلس اتاك انترن يديروا افراز تاع لي زوستروجين بلس لي زوندروجين. بعد هذوك لي زوستروجين لي زوندروجين يديروا لنا لهنا افي ريترو كونترول بوزيتيف. Ça veut dire positif معناتها la quantité تاع FSH و LH راح تزيد jusqu'à نحصلوا على le pic LH. بعد كي نحصلوا على البيك LH تصل l'ovulation. L'ovulation قلنا هذا يتحول الكورجون. Les corjons sécrètent le progestérone et les oestrogènes. هذا progestérone oestrogène في la deuxième phase راح يديروا لنا rétrocontrôle négatif. C'est pour ça taux تاع FSH LH تاعنا ينقص في la deuxième phase. Mademoiselle. Oui. Avant l'ovulation. La phase pré-ovulatoire, oui. Ouais. Pourquoi le taux de LH est plus élevé que le FSH? LH plus élevé que LH parce que les oestrogènes, bon, c'est la plus site d'action car les oestrogènes. Il y a des cellules qui sécrètent par exemple LH, il y a des cellules qui sécrètent FSH. Parce que
les oestrogènes راح يأثروا beaucoup plus على les cellules qui sécrètent le LH. En plus العدد تاعها يزيد. En plus la phase préovulatoire les récepteurs تاع ال LH يزيدوا. Les récepteurs اللي جايين في الفوليكول تاع ال LH يزيدوا. Donc يحتاجوا beaucoup plus ال LH. C'est pour ça le taux تاعو لهنا يزيد en phase préovulatoire. ومن بعد كي نشوفوها في l'ovulation علاش لو بيك تاع ال LH هذا. كي نلقاو l'ovulation علاش ال LH نشوفوه هو اللي داير لنا l'ovulation. علاش le taux تاعو هنا. D'accord. Donc افحكموا D'accord, لهنايا. merci. بين ال LH هو المسؤول على l'ovulation. Le pic نسميه le pic LH. سلام. Oui. شيبة. سلام. Oui. Le rétrocontrol QE positive معناها la quantité تزيد. فوالا معناتها كيما هنايا اوستروجين دارنا ريترو كيما راني لهنا راني قايله لك هنايا اوستروجين دارنا ريترو كونترول بوزيتيف على ليبوثالاموس ليبوفيز معناتها دارلها ستيمولاسيون دونك معناتها كونتيتي تاع جي ان اتش تزيد معناتها كونتيتي تاع اف اس اتش ال اتش تزيد دايوغ هاي هنايا زادت كي زاد الاستروجين زاد اف اس اتش اي ال اتش هذا واش معناتها ريترو كونترول ولا الاف اس اتش والالش كل واحد ياثر على تيب دي سيلول مش لي ميم سيلول. وي هاني هنا هضرناها قلنا كيما باغ اكزومبل لا فاز الاولى قلنا اف اس اتش اثر على سيلول تاع الغرانيولوزا و ال اتش اثر على لي سيلول تاع لا تيك. اسكو نقدروا نقولوا نورمالمون الاف اس اتش هو اللي يكون كبر من الالش هكذا؟ وي في لا بروميير فاز. فوالا في لا بروميير فاز. فوالا وي ها معناها هنا لا كونتيتي شوفي ماهيش كيف معناها هنايا لو نومبر دي سيلول تاع الاف اس اتش كبر من تاع الالش باسكو شتو لي سيلول تاع الغرانيولوزا خيف لا فاز فوليكولير شنو بلي سيلول تاع الغرانيولوزا كل ما انتقل الفوليكول كل ما لي سيلول تاع الغرانيولوزا يزيدوا في العدد خي شفناهم دونك معناتها كي يزيدوا في العدد معناتها لي ريسبتور تاع الاف اس اتش اللي فيهم يزيدوا دونك يحتاجوا بوكو بلوس الاف اس اتش يحتاجوا بزاف اف اس اتش دونك لا كونتيتي تاعو هنا تزيد كوم ستيمولاسيون دونك تزيد الاف اس اتش لا كونتيتي هنا تاعو ensuite الناتج تاع الغرانيولوزا يفرضوا لي لي زوستروجين بعد على ريترو كونترول بوزيتيف لهنا وهنا عندنا لو ريترو كونترول نيجاتيف تاع البروجستيرون بلس لي زوستروجين. Merci ربيحتك. Donc elle a LH permet la transformation de la paroi du follicule rompu en corps jaune et la sécrétion par ce dernier de progestérone. Allez دارنا عليها لهنا. Donc LH دارنا l'ovulation وبعد l'ovulation هذا حول لنا le corps jaune. Donc يحولنا le corps jaune dans un corps jaune يفرز progestérone essentiellement plus les oestrogènes. هذو راح يدونا des rétrocontrôles bien rétrocontrôle négatif sur l'hypothalamus et sur l'hypophyse et par conséquence le taux de FSH et LH va diminuer. Donc voilà on met le comme في المنحنى. Est-ce que vous avez compris l'évolution des hormones? Allez. Oui. Madame. Oui. Madame, واش راهو يصرى l'endomètre exactement? L'endomètre هنا واش يصرى له؟ شوفوا هنايا أنا في الفاز فوليكولير قلنا كي نبداو نحسبوا هنايا هذو البروميير جور دي ريغل هنا تكمل ها باغ اكزومبل هنايا هذا 5e jour 6e jour هنا يخلصوا ليك دونك لي مونستراسيون من بعد هنا لا فاز بري اوفولاتوار واش عندنا اكزاكتومون هنا سي ال اتش اللي عنده اكسيون بلوس لي زوستروجين عم نشوفوا هنا لا كونتيتي تاع زوستروجين كي طالعه شوفوا لا كونتيتي تاع ال اتش في زوج راح يديروا لك لا بروليفيراسيون تاع لوندومتر بروليفيراسيون دو لوندومتر يعني ليبيسور تاع لوندومتر راح يزيد لي شوفوا هنا كي l'endomètre راح يزيد لي est-ce que راكم متبعين l'épaisseur très bien donc l'épaisseur تاعي راح يزيد on s'arrête l'ovulation et tout بعد جاني le corps jaune نفرز لي البروجستيرون plus les oestrogènes donc progestérone oestrogène قلنا ندير rétrocontrôle donc FSH plus les oestrogènes LH مسؤولين على la prolifération تاع l'endomètre bien prolifération des cellules تاع l'endomètre شوفوا هنا la phase اللي صاو لي كنا FSH plus les oestrogènes مسؤولين على la phase proliférative تاع l'endomètre. Donc هما يديروا la prolifération. D'ailleurs هنا شوفوا هنا كي la phase deuxième قلنا كي جانا le corps jaune جانا le progestérone plus oestrogène داونا rétrocontrôle négatif على l'hypothalamus donc نقصنا le taux de FSH donc la chute تاع les hormones هذو راح درت لنا ديكلونشيت لنا لي ريغل خلاص اللي هنا اللي قلنا بلي سي بون خلاص
prolifératif. Donc, on a déclenchement les règles. Déclenchement des règles. Donc, on a déclenchement des règles. Qui dit déclenchement des règles, c'est un nouveau cycle. Donc, on a au niveau de l'endomètre, on a phase proliférative. Ou on a qui donne les règles. Est-ce que vous avez compris la phase ou les changements au niveau de l'endomètre? Donc, il dit l'épaisseur jusqu'au وين ينقصوا les hormones, la chute des hormones, le taux des hormones a les menstruations, le déclenchement des menstruations, c'est-à-dire les règles. C'est-à-dire les règles, c'est à cause de chute des hormones, la chute des hormones, les règles, voilà. Les oestrogènes, la chute des oestrogènes. بون في السمعاني راح ندير لكم هذا وسورتو دونك ما تقلقوش راح نعاود ندير لكم انا عندي طابلو سمعه على لو رول تاع شاكان بلس لي ميكانيزم اي تو دونك ميم سي حتى ما تفكرتوش ولا مش فيتوش ولا انا راح نكتب لكم ونحط لكم ان شاء الله في الجروب وهكذا باش تقدروا تعدوا في لي فيديو. وي داكور مدام وي وي تفضلي. compris le rôle تاع les androgens. Les androgènes. Le rôle تاع les androgens. On a les androgènes. Comme les androgènes, c'est une famille des hormones stéroïdiens. Les androgènes. Parmi les androgènes, on a les oestrogènes. Le rôle تاعهم وين؟ تحسي على les rétrocontrôles ولا وين؟ ولا في l'endomètre. فهمت ta question. هما اللي يديروا لي ريترو كونترول نيجاتيف. فوالا انا درت لكم لهنايا لا هنا في الفاز الاولى كيما لي زوستروجين درنا ريترو كونترول بوزيتيف زادنا طو ال اش اف اس اش من بعد البروجستيرون اوستروجين في الفاز دوزيام درنا ريترو كونترول نيجاتيف نقص اف اس اش اي ال اش. وي فوالا وفي الفاز تاع لي زوستروجين هما المسؤولين على لا بروليفيراسيون تاع لا باروا l'utérus, يعني l'endomètre. Donc les oestrogènes راح يديروا prolifération de l'endomètre. قلنا ولا chute تاع les hormones progestérone plus l'endomètre راح déclencher les règles, راح déclencher les menstruations. Est-ce que فهمتي؟ ما فهمتش في لا فاز الاولى قلتي لنا تصغى لا ريترو كونترول نيجاتيف ومن بعد تصغى لا ريترو كونترول بوزيتيف. فوالا وي المع الاول وي هو لو ريترو كونترول نيجاتيف شكون يديروا الاستروجين ولا الاندروجين؟ لي زوستروجين قلت لكم انا كي نقول لك استروجين اندروجين سي كيف قلت لك استروجين هو من اندروجين سي ان اندروجين. ما تفهموش بلي استروجين هرمون وحده اندروجين هرمون وحده اصلا لي سيل لا غرانولوزا تستعمل هذوك لي زوندروجين باش تخدم الاستروجين. قلت لك لي زوندروجين سي اون فامي لي هرمون التسميه عندها لي زوندروجين parmi هذا لي زوندروجين سي الاستروجين. فوالا اسكو فهمتي؟ دونك الاول عندنا ريترو كونترول نيجاتيف. شوفوا هنا لو طو دو اف اس اش ال اش كان طالع شويه شوفوا هنا كيهبط راكم تشوفوا كيهبط لهنا فوالا هبط اكوز دو ريترو كونترول نيجاتيف. ومن بعد طلعوا لي زوستروجين كي طلعوا لي زوستروجين داو لي ريترو كونترول بوزيتيف لهنا باش تاني لو بيك تاع ال اش. دونك كونترول نيجاتيف وهنا عندنا ريترو كونترول بوزيتيف. دونك اسكو فهمتوا الاخر هذا السمحه؟ وي فوالا. دونك اسكو تحبوا نكمل نديروا لوفيولاسيون او بيان نديروا ميثوز ميوز باسكو كاين قدام واحد قال لي على لا ميثوز ميوز. كم ميوز وميثوز نديروا الميثوز ميوز اسكو فولي كون فوالا كون وي سي تو بلي داكور. دونك نعاودو نوليو الميثوز ميوز بون لقيت لكم واحد البوليكور يعجبني نقراو منه. مادام دوكا نقدروش نديرو بوز. داكور ماما انا جيت راح نقول لكم دونك داك نصلي بعد اون فا ان شاء الله. دونك 8:30 ولا هكذاك اون فا روبرون باش ما نقعدوش برك من بعد باسكو فيه شويه ديتاي هذا. دونك و
انفورمي فو زامي، بس كاين قدا واحد سقساني على الميتوزميوز اذا حبوا يسقسيو. داكور. الوغ دونك على قداش ماشي على 8:30 ان شاء الله. اليوم اختي على 8:30 اليوم. شغل دوك نديرو بوز بعد على 8:30 نوليو ان شاء الله نديرو الميتوزميوز. ان شاء الله. داكور ان شاء الله. هاي سلام بعد ان شاء الله. يعطيك الصحة اختي. لا مزيان.